عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة معانا جديدة النهاردة. حلقة النهاردة بتكلم فيها عن البرد. واو رحمك الله. بعد الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. البرد هو مرض شائع ومنتشر جدا جدا، وخاصة في الفترة اللي احنا فيها ديت اللي هي بين الصيف وبين الشتاء. أول حاجة هتكلم فيها عن البرد. البرد هو عبارة عن إيه؟ هو عبارة عن فيروس بنسميه بارا انفلونزا فيروس. يبقى اول معلومه تاخدها ان البرد ده عباره عن فيروس. طيب الفيروس ده بينتقل عن طريق ايه؟ عن طريق التنفس. لما واحد يكون مصاب بالمرض دوت او يكون مصاب بالفيروس دوت وتيجي جنبه ويتنفس في وشك، بالتالي المرض ده هينتقل لك عن طريق التنفس. نهزك الذهب الواقف أمامكم، نهزك الذهب الواقف أمامكم. ايه ده يا استاذ احمد؟ رقم 2 معايا الاعراض بتاعته. الاعراض بتاعته ايه؟ عباره عن رشح في الانف، ممكن يحصل لك احتقان في الانف كمان، وممكن يكون مصاحب باحتقان في الزور مع صداع شديد، وكمان ممكن تلاقي فيه رعشه وسخونيه شديده معاك. قبل ما اخش في التفاصيل حابب اتكلم عن حاجه مهمه جدا جدا معانا، الا وهي خطا شائع جدا في الصيدليه. يجي لك واحد الصيدليه ويقول لي يا دكتور انا عندي برد، محتاج جرعه للبرد، ومن ضمنها عاوز مضاد حيوي. طيب هل الكلام ده صح ولا غلط؟ لا، الكلام ده غلط 100%. ليه؟ طيب عشان زي ما قلنا ان البرد ده عباره عن فيروس. طيب هو عاوز مضاد حيوي، المضاد الحيوي ده شغال على ايه؟ شغال على البكتيريا، يعني بحارب البكتيريا. يعني انا بحارب حاجه غير الفيروس خالص، تمام؟ وبالتالي انا لو اديته مضاد حيوي يبقى انا كده ملوش اي لازمه الدواء اللي انا اديته. بالعكس كمان الجسم عندي والبكتيريا اللي عندي في جسمي هتكون لي حاجه اسمها بكتيريال ريزيستنس. ايه البكتيريال ريزيستنس دي؟ هي عباره عن مقاومه للبكتيريا. لما انا اجي اخد دواء بعد كده البكتيريا اللي في جسمي انا بتمانع الدواء ده. المهم يعني عشان مش هلخبطكم ونخش في تفاصيل كتير، عاوز بس حابب تفهم ان في حالات البرد او نزلات البرد ما ينفعش تاخد مضاد حيوي معاك. طيب هتاخد ايه؟ ده اللي هنعرفه في فيديو النهارده ان شاء الله. تابعونا للاخر عشان تستفاد كل الدواء اللي معانا وتعرف كل حاجه فيها، وتعرف كمان الاعراض الجانبيه بتاعته والموانع استخدام بتاعته ايه. عظيم عظيم. في البدايه قبل ما نقول الدواء وقبل ما نخش في التفاصيل عاوزين نعرف بس الحاجات اللي احنا هنشتغل عليها ايه. بمعنى ايه؟ بمعنى الدواء اللي معايا، اي دواء للبرد بيتكون من ايه؟ بيتكون من 3 حاجات رئيسيه بيكون غالبا موجودين في الدواء، الا وهم: اول حاجه بدي حاجه كمسكن معايا، سواء كان باراسيتامول او بروفين. هنعرف دلوقتي، خلينا بس واحده واحده مع بعض. المسكن اللي انا بديله ده فايدته ايه؟ المسكن ده فايدته عشان يعمل كخافض للحراره، اللي احنا قلنا من الاعراض بتاعه البرد ان حضرتك ممكن يكون درجه الحراره بتاعتك تكون مرتفعه معاك، ويكون عندك رعشه كده واشعريره في الجسم، وبالتالي بدي حاجه للسخونيه بمعنى اصح. جميل جميل. يبقى هدي اول حاجه مسكن معايا. تاني حاجه هستخدمها حاجه مضاده للاحتقان اللي هي بنسميها السودوفيدرين. الماده الفعاله اسمها سودوفيدرين. دي الماده دي بتعمل على ازاله الاحتقان، وخاصه لو موجود في الزور او في الانف، تمام؟ سودوفيدرين. طيب السودوفيدرين ده مشكلته ايه بقى؟ كل حاجه بيبقى يعني ليها سايد افكت، يعني ليها اثار جانبيه شويه معايا، بتبقى مش مقبوله شويه لحد ما. طيب الاثار الجانبيه بتاعته ايه او المشكله بتاعته في ايه؟ ان السودوفيدرين ده مش هينفع مع مرضى الضغط. اي حد بيعاني من الضغط المرتفع اللي بنسميه هايبرتنشن مش هينفع ياخد السودوفيدرين اطلاقا. جميل جميل. ثالث حاجه معانا بنستخدم مين؟ بنستخدم معايا حاجه مضاده للحساسيه، مضاده للرشح اللي معايا، عشان يقلل من الرشح اللي موجود معايا ويقلل برضو من الاحتقان. يبقى عندي 3 مواد فعالين نستخدمهم معايا في العلاج. تعالوا نعرف اول دواء معانا ايه. دواء اسمه باور كابس. الباور كابس بيحتوي على البروفين 400 وبيحتوي على السودوفيدرين. خلي بالك برضو معلومه نسيت اقولها لك، ان اي دواء فيه ماده للحساسيه بيدروخ وينوم معايا، وخاصه لو كان الدواء المضاد للحساسيه ده من الجيل الاول. ده حاجات ما تشغلش بالك بيها، المهم بس معلومه تعرفها كده. طيب الدواء اللي معانا ده مفيش دواء للحساسيه فيه، معنى كده ان الدواء اللي معايا ده مش هينوم، وباقي الادويه هتنوم، هنعرفها كمان شويه. خلينا في الدواء ده. يبقى الباور كابس بيحتوي على البروفين 400، بيحتوي على السودوفيدرين. جميع ادويه البرد بيحتوي على السودوفيدرين. بالتالي في حاله مرضى الضغط وفي حاله الحمل كمان ممنوع اخد الدواء بتاع البرد الا بكميات صغيره جدا وفي الضروره القصوى وتحت اشراف
طبي. يبقى اول حاجه قلناها الباور كابس، بيحتوي على مسكن معايا، بيحتوي على السودو افيدرين. هو ده الدواء الوحيد اللي ما فيهوش اي ماده من مواد الحساسيه اللي معايا. ايه الطعابه والحلاوه دي اقسم بالله. نخش بعد كده بقى عن اهم دواء موجود معايا في الادويه دي كلها بتاعه البرد، الا وهو الكونجستال. الكونجستال من الادويه اللي بتحتوي على الباراسيتامول. الباراسيتامول ده دواء امن جدا في حاله الضغط وحاله السكر وحاله الحمل، كل حاجه امن 100%. ولكن الناس اللي عندهم مشاكل في الكبد مش امن عليهم، دي الحاله الوحيده الاستثنائيه اللي انا ما بديش فيها الباراسيتامول. المهم بيحتوي على باراسيتامول بتركيز 600، وده اعلى تركيز موجود معايا في ادويه البرد كلها على الاطلاق. بيحتوي على السودو افيدرين بتركيز 60 مللي جرام، مش مهم التركيزات. وبيحتوي على الكلورفينرامين دوت ماده للحساسيه. وبالتالي الكونجستال اول دواء معايا هينوم، لو اخدته كتير هتبص تلاقي طول اليوم كده انت دايخ معايا. وبالتالي اي حد بيشتغل عمل شاق بيسوق الكلام ده كله ممنوع ياخد الكونجستال. لو اخدته هتلاقي دماغك بتطوح يمين وشمال ومش فايق طول اليوم. طيب ده ممكن اخده لغايه كم مره في اليوم؟ اخده لغايه 4 مرات في اليوم. تمام كده الكونجستال. ويفضل تاخده قبل النوم احسن، يعني تاخده ممكن مره الصبح مره اخر النهار عشان ده بيدروخ معايا. الله عليك، احسنت يا ابني والله. وتاني واحد معانا الكولد فري، نفس التركيز بتاع الكونجستال ولكن بيختلف عنه بس في جزء الباراسيتامول، بيكون اقل شويه من الكونجستال ولكن في نفس الماده الفعاله الموجوده في الكونجستال. والنوفلو نفس الكلام برضو، نفس المواد الفعاله الموجوده هنا هي موجوده برضو في النوفلو ولكن بتركيز اقل شويه. انا بجيب لك من حاجه الاعلى الى الاقل. بعد كده عندي الكوميتريكس. الكوميتريكس التركيز بتاعه في السودوفيدرين اقل من الكوميتريكس والكونجستال، واقل من النوفلو. بيحتوي على ماده اسمها بروموفينرامين، ماده مشابهه للماده الموجوده في الكونجستال والكولد فري. التركيز بتاعه اقل شويه. يبقى عندي تركيزات واخدها اهوت بالترتيب معايا. من حيث الباراسيتامول معايا هنا، تمام، تاخد بالك كويس جدا من الحاجات دي كلها وتعرف ايه الفرق بينهم عشان تبقى انت فاهم انت بتاخد ايه اصلا، وده اللون الاحسن ولا الاحسن على حسب الحاله بتاعتك انت ايه. والله الراجل ده بيتكلم كلام زي الفل. على بقى الحاجه اللي معايا هنا المهمه جدا، الا وهو النفاسي، والمشهور جدا وخاصه في القرى. النفاسي بيحتوي على برضه باراسيتامول والسودوفيدرين اللي قلنا بتاع الاحتقان، وكلورفينرامين. وبيحتوي بقى على ماده حاطينها معاها كده الا وهي الكافيين. ليه حاطين الكافيين معايا؟ الكافيين هنا بيزود لي الكفاءه بتاعه الباراسيتامول. زي ما قلنا في البنادول الاكسترا والبنادول الازرق، الفرق بينهم ايه؟ الفرق ان البنادول الاكسترا اللي هو البنادول الاحمر ضايفين عليه ماده الكافيين عشان يزود ويعلي الكفاءه من الباراسيتامول ويزود الكفاءه معايا. طيب وبالتالي النفاسي هنا حطوه برضه عشان نفس الكلام، وبرضه عشان له حاجه ثانيه، عشان الكافيين اصلا ماده منبهه معايا. حضرتك كده لما تشرب فنجان قهوه تبص تلاقي نفسك صحصحت كده وفقت معايا. وبالتالي حطوا هنا الكافيين عشان يعادل الماده بتاعه الحساسيه اللي بتعمل دوخه، والدروخه خلي الدماغ كده يعني عاوز تتنطوح يمين وشمال. حاطين الكافيين معايا هنا عشان يعادل لي الماده ديت ويقلل شويه من موضوع او من حده النوم معايا. وبالتالي النفاسي من الادويه المشهوره جدا اللي بيستخدموها الناس في الصداع. وخد بالك ان الادويه دي برضو فيها نسبه ادمان، لذلك وانت بتطلع ما تطلعش اكتر من علبه، ممنوع منعا باتا تطلع اكتر من علبه. الباور كولد اند فلو نفس الكلام بالظبط بتاع النفاسي، في ماده الكافيين برضو بيشتغل نفس الشغل بتاعه. يبقى انا اقدر اقول النفاسي هو الباور كولد اند فلو، نفس الشغل بتاعه بالظبط، كل حاجه نفس المواد الفعاله بتاعته بالظبط، كل حاجه. زي ما قلت لك ادويه البرد معظمها بتاخدها لغايه 4 مرات في اليوم كحد اقصى، ما يزيدش عن كده اطلاقا. ولكن انا بفضل اي حد بيجي لي بياخدها 3 مرات في اليوم بس. اي حد بيجي يسالني اقول له خد ادويه البرد دي 3 مرات في اليوم، ما تزودش عن كده عشان فيها نسبه من المهدئ والمنوم زي ما قلت. طيب يا سيدي شكرا كفايه. طيب تعالى بقى لعيله جديده او حاجه جديده معايا اللي هي الديكانسيت والترايميد فلو. ترايميد فلو والديكانسيت الادويه المهمه جدا لازم تعرفها في الصيدليه. الديكانسيت بيحتوي على ايه؟ بيحتوي على ماده السيتريزين. السيتريزين دي عباره عن ماده مضاده للحساسيه ولكن من النوع الثاني او من الجيل الثاني اللي بيسبب نعاس بنسبه قليله جدا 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 عن الادويه الثانيه. وفي برضه السودوفيدرين للاحتقان. وبالتالي انا عاوزك تفهموا وتعرفوا كويس ان الديكانسيت ده ما بيسببش النعاس، ودواء مهم جدا وفعال جدا في ادويه البرد وفي ادويه الاحتقان، وبيستخدم لغايه مرتين بس في اليوم. وبالتالي الدواء ده ممتد المفعول، لذلك سموه ديكانسيت اس ار يعني سستيند ريليز، يعني بيقعد معايا فتره كتيره، بقدر استخدمه لغايه مرتين بس في اليوم على عكس الادويه اللي احنا قلناها قبل كده.
عندي ترايميد فلو. ترايميد فلو نفس الكلام بالظبط، ولكن في ماده فعاله مختلفه شويه اللي هي اللوراتيدين. اللوراتيدين دي اخت السيتريزين بالظبط، نفس الماده الفعاله يعتبر او نفس النوع بتاعها يعني. بتستخدم لغايه مرتين في اليوم، وبرده مش بتسبب معايا نعاس. من الادويه اللي شغاله كتير جدا لو واحد عاوزها وعاوز يكون فايق ومصحصح طول اليوم ما ينامش، ياخد ترايميد فلو او ياخد ديكانسيد اس ار، ياخد مرتين في اليوم، مره الصبح مره اخر النهار. عندي بقى الدواء ده خد بالك منه اللي هو نايت اند داي. دواء بتاع نايت اند داي معايا من الادويه الجميله جدا اللي نازله واللي هم عاملينها في السوق. ليه بقى؟ عشان في عاملين فيها نوعين مضاد البرد، نوع اللي هو اصفر ونوع اللي هو ابيض. ايه الفرق بينهم؟ الاصفر ده بستخدمه بالليل والابيض ده بستخدمه بالنهار. طيب ايه الفرق بينهم؟ ان ضايفين لك في اللي هي الحبايه الصفراء اللي جواها كده، لو جينا فتحنا العلبه وبصينا فيها هتبص تلاقي عندك حبايه صفراء، هتلاقي عندك حبايه صفراء وحبايه بيضاء. الحبايه الصفراء دي باخدها بالليل. ليه؟ عشان فيها ماده بتاعت الحساسيه، ضايفين هيدرامين دي حاطينها لك في الحبايه الصفراء. والحبايه البيضاء شالوا المضاد الهستامين دوت او مضاد الحساسيه، شالوه حط مكانه سودو افيدرين اللي هي الماده بتاعت الايه المزيل الاحتقان اللي بترفع معايا الضغط معايا. يبقى الحبايه البيضاء ديت لو حد عنده ضغط ما ياخدهاش. طيب الصفرة دي ياخدها بامان. معلومه مهمه جدا جدا، الدواء البرد الوحيد اللي ما فيهوش السودوفيدرين هي الصفرة دي، هي ديت الدواء البرد الوحيد اللي ما فيهوش السودوفيدرين. يبقى بالتالي اي حد عنده ضغط او حامل بياخد عادي من الحبايه الصفراء، امان جدا معاك. بكده يعتبر قلنا معظم او اغلبيه نسبه يعني تتعدى 90% من ادويه البرد الاقراص في الصيدليه. ملحوظه اخيره ومهمه جدا، واحد يسالني يقول لي طيب لو واحده حامل هتاخد ايه وعندها برد هتاخد ايه؟ عملنا لكم دواء امن جدا في حاله الحمل الا وهو السيفامول. السيفامول من الادويه الامنه جدا في الحمل، من الادويه الامنه جدا في الحمل، تتاخد لغايه 4 مرات في اليوم. شلنا منها الماده بتاعه الاحتقان وشلنا منها كمان الحساسيه، حطينا لك باراسيتامول مع فيتامين سي كده حاجه مقويات للمناعه، هتظبط معاك الدنيا خاصه لو انت حامل. وبكده نكون خلصنا فيديو النهارده. اتمنى تكون حضراتكم استفدتوا من الفيديو، كان معلومه قلنا كميه معلومات النهارده مفيده جدا لحضراتكم. اتمنى لو عجبكم المحتوى ان شاء الله تابعونا في الفيديوهات القادمه ان شاء الله. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي ونستودعكم الله. السلام عليكم ورحمه الله